اكيد تحول في حياه، انت غنيت في وقت من الاوقات في الملاهي الليليه مثلا زمان بس مش شارع الهرم. بس هي الملاهي الليليه فيها ناس بتسكر ما انا عمري ما شربت خمره، بس كنت بقول لنفسي طالما ما بشربش خمره خلاص لا مش مشكله. فلقيت نفسي لا، طالما انا مكسبي كله كنت انا اغلى واحد في مصر. وفيها صفقات دعاره بالتيم، يعني انا اقصد اقول انه فيها حاجات كتير، بس انا كنت بقول لنفسي طالما ما بشربش خلاص. لكن لقيت ان انا كنت اياميها اغلى واحد في مصر. فانا أغلى مكسبي واحد في مصر. طبعا. فمكسبي بيجي منين؟ بيجي من الخمر. فقلت لا ستوب، فوقفت كل الكلام.